اجي تقرا. السلام عليكم، معكم رضا حجاج من ايكيب اجي تقرا. اليوم غادي نخدم معكم بروبريتي اليمونتير ولا كيما يسموها لي زوطخ بروبريتي كونديسيونيل. في هذا الشابيتر كنتعلموا اهم لي نوسيون ديال البروبا، وفي الطابلو الاول غادي نجمع لكم كاع لي بروبريتي اللي غادي نستعملوا في هذا الشابيتر على بركه الله. اول حاجه عندنا البي ديال ا، احتمال ديال ا هو الكاردينال ديال ا على كاردينال ديال اوميغا. الحدث ا على مجموع الامكانيات الممكنه اللي هي اوميغا. ثاني حاجه عندنا لينيون لانترسيكسيون، لينيون لانترسيكسيون اتحاد التقاطع، اتحاد التقاطع. هاد لينيون لانترسيكسيون غادي نستعملوهم في كاع لي بروبريتي اللي كتشوفوا قدامكم، ضروري خاصكم تعرفوا الفرق بيناتهم. لينيون لانترسيكسيون، لينيون الشكل ديالو بحال اي كما كتكتب لينيون ولانترسيكسيون العكس ديالهم. المهم كنشرحوا لها تيقول لك في التكست مثلا ديال ليكزارسيس يقول لك ا اي بي سون انكومباتيبل، تيطلب منك تحسب لي بي ديال ا يونيون بي ولا بي ديال ا انتر بي. ملي تيطلب منك بي ديال ا يونيون بي اش كدير؟ كتجي ديريكت كدير لي بي ديال ا زائد بي ديال بي، وفي بي ديال ا انتر بي كتساوي صفر. تيقول لك ا اي بي سون كومباتيبل، بي ديال ا يونيون بي اش كتساوي؟ هي بي ديال ا زائد بي ديال بي. كما كنعرفو انكومباتيبل، ولكن العكس هنا ناقص. عندنا في الاول هما طلبوا منا لينيون، الوغ شنو غادي يكون هنا؟ لانترسيكسيون بي ديال ا انتر بي. تيطلب منك ا اي بي، تيقول لك ا اي بي سون انديبوندون، حدثين مستقلان، يعني وتيقول لك دير لي بي ديال ا انتر بي، بي ديال ا انتر بي يعني بي ديال ا فوا بي دو بي. سي بون. نمشي نقول لك ا اي بي سون ديبوندون، يعني تيطلب منك بي ديال ا انتر بي هي بي ديال ا ساشون بي. هاد الرمز اللي بحال الكسر وتيكون بحال هكا مايل تيتسمى ساشون، ساشون بي فوا بي دو بي، اولا بي دو بي ساشون ا فوا بي دو ا. المهم التحتانيه كنعاودو نضربوها. لا ساشون كيفاش كيتكتب، كيفاش كيتصايب؟ التحتانيه كنحطوها هي التحتانيه كنديرو بي دو بي، والفوق كنديرو لانتر بي دو ا انتر بي. سي بون. هنا العكس، شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو بي ديال بي انتر ا، شنو لتحت ا، اذا بي دو ا. سي بون. بي دو ا بار الحدث المضاد، الحدث المضاد هو واحد ناقص بي دو ا، واحد ناقص بي دو ا ناقص العكس ديال هاد ا. وعلاش درنا واحد؟ حيت في الاحتمال بروبابيتي ديما كيكون الريزلتا اللي كتخرج لك ديما تتكون قل من واحد، يعني ما تكونش فيها حتى واحد وما تكونش قل من صفر، ما تكونش سالبه وما تكونش فيها حتى واحد. بروبا دائما بين صفر وواحد، محصوره بين صفر وواحد. ولا خرجت لك كبر من واحد ولا قل من صفر عرف داكشي عندك غلط. ملي تيطلب منك بي ديال ا بار انتر بي بار، هنا ملي تيكون عندنا جوج ديال لي زيفينمون فيهم البار كيرد كلشي بار، يعني بي دو ا انتر، لا سمح ليا، كلشي بار. لانتر العكس ديال لانتر شنو هو لينيون، حيت البار هو العكس. هادي اعتبروا هادشي هاد ا يونيون بي اعتبروها نتوما وهي ا بار، هادي كامله اللي مدرك اعتبروها هي ا بار. شنو كنديروا في الحاله ديال ا بار؟ كنديروا هي واحد ناقص بي دو ا، وهادي قلنا اعتبروها نتوما هي بي دو ا بي. صافي. عندنا في الحاله ديال بي ديال ا، بي ديال ا بار يونيون بي، اش كنديروا هنا بي ديال ا بار يونيون بي؟ يعني قلت لكم قبيله كنديروا كلشي بار، ها البار. عندنا لينيون العكس ديال لينيون لانتر. وكيف هنا كما قلت لكم هي واحد ناقص بي ديال ا انتر بي. سي بون انتر بي. هنا في الحاله ديال تكون عندنا ها وحده اللي بار، تكون عندنا ها وحده اللي بار. اش كنديرو في هاد الحاله؟ كنديرو
بي ديال بي كنشدو هاديك اللي مفيهاش البار كنحطها هي الاولى وكنقصو هادشي بلا بار كنقصو هادشي بلا بار. ولا هادشي كنقول لكم هاد لي نوسيون على فكره مهمين ضروري خصكم تحفظوهم اصلا غادي تحفظوا مع الممارسه. هي بي ديال ا انتر بي صافي. عندك عاوتاني هنا بي ديال ا انتر بي بار قلت لكم مفيهاش البار كنحطها هي الاولى ناقص كنديرو الناقص كنحطو هذيك هي هادو هما لي بروبريتي اللي عندنا. دابا ندوزو للامثله. المثال الاول اون ساشو كو بي دو ا 0.12 بي دو بي 0.20 ا اي بي سون انديبوندون. طلبوا منا نلقاو بي ديال ا بي ديال ا يونيون بي و بي ديال ا ساشون بي. اولا عندنا بي ديال ا انتر بي. العلاقه اللي قلت لكم مهمه في البروبا كاع اللي غادي نحطها قرينا في الباك وهي جايه معنا هي بي ديال ا زائد بي دو بي ناقص بي ديال ا يونيون بي. يعني بي دو ا زائد بي دو بي وهاد بي ديال ا انتر بي قالوا لينا انديبوندون. يعني هاد بي ديال ا انتر بي اش كتساوي؟ كتساوي ناقص بي دو ا فوا بي دو بي. كيبقى لكم التعويض وكيخرج لنا 0.296. تاني حاجه قال لك بي دو ا ساشون بي. شنو قلت لكم؟ قلت لكم التحتانيه ديما هي اللي كنحطو لتحت هي بي دو ا بي دو بي والفوق كنديرو لانتر بي دو ا انتر بي لانتر. عاوتاني عندنا لانتر والانديبوندون كيقول لك بي ديال ا انتر بي كتساوي بي ديال ا فوا بي بي. يعني بي ديال ا فوا بي بي يعني بي دو بي عشينا هادي مع هادي اتقنا بي دو ا اللي كتساوي 0.12. سي بون ساشو كو بي ديال ا كتساوي 0.24 بي ديال بي 0.16 بي ديال ا يونيون بي كتساوي 0.25. قال لك طلبوا منا نقلبوا على بي ديال ا ساشون بي. الوغ ما قالوا لنا في هذا التمرين لا انديبوندون لا انكومباتيبل ما قالوا لنا حتى حاجه. المعطى الوحيد اللي عندنا هو ديال بي ديال ا يونيون بي كتساوي 0.95. الوغ نديرو العلاقه ديال لا ساشون هي بي قلت لكم فوق كنديرو لانتر على اللي لتحت على بي بي. حنا بغينا هادي وحنا عندنا لينيون حنا بغينا انترسيكسيون عندنا لينيون. كنمشيو على العلاقه ديال بي ا يونيون بي كتساوي بي ديال ا بي بي موان بي دو ا بي دو ا انتر بي. حنا بغينا هادي هي اللي غادي نعوضوها. الوغ غادي نربطوها هاد الجهه بي دو ا انتر بي كتساوي لنا بي دو ا بليس بي دو بي بي دو بي موان بي دو ا يونيون بي. عندنا بي دو ا كتساوي 0.24 بلس 0.16 على ناقص 0.25 ناقص هادشي كيساوي 0.15 بي دو ا يونيون بي. الوغ بي دو ا ساشون بي كتساوي لنا 0.15 على بي دو بي اللي هي 0.16. ايوا صافي كيبقى لكم الريزلت. في هاد ليكزومبل اون ساشو كو بي دو ا 0.8 بي دو بي 0.15 ا اي بي سون انكومباتيبل. بغينا نعرفو بي ديال ا ساشون بي. لا ساشون هي بي دو ا ساشون بي ايكال بي دو ا انتر بي سور بي دو بي. ياك
في قالوا لنا انكومباجيبل، في لانكومباجيبل كنعرفوا بي دو ا انتر بي هي زيرو. الوغ هنا شحال تيساوي هادشي؟ زيرو سيغ زيرو سيغ زيرو فيغول كانت، وهادشي كيساوي لنا زيرو. في هاد ليكزومبل ديال دون ليزيتابليسمون بريفي il y a 80 étudiants، 20 parlent l'Espagne، 40 parlent l'anglais، 10 parlent les deux. قال لك اولا كاين البروبابيليتي كو سيت ايتيديون كيدويو بالصبريونيه. عندنا في البروبا هي لو نومبر دو كا فافورابل لا لو نومبر دو كا بوسيبل. لو نومبر دو كا فافورابل هي اللي كيدويو بالصبريونيه، شحال من واحد كيدويو بالصبريونيه؟ 20. واللي كيدويو كفافورابل هي 80، هذه هي اوميغا. يعني اوميغا هي 80 ونديرو اسبانيا بي دو او كيساوي 20 على 80. سي بون. في الكيسيون الثاني قال لك إلا بروبابيليتي كو سيت ايتيديون بارل اونغلي. اونغلي شحال تيدويو؟ 40. جوج عفوا بي ديال ا هما 40 واحد سيغ 80 هي اوميغا. السؤال الثالث قال لك إلا بروبابيليتي كو سيت ايتيديون بارل اسبان او اونغلي. او شنو نديرو؟ او اولا شي مرات يقول لك اي ياك او اي كيفاش تحفظهم؟ او فيها اي كيفاش الرمز ديالها بحال لينيا، ها لينيا اي الكونترير ها لانتير. اولا شي مرات يقول لك الزائد والضرب. الزائد هاد لينيا ديرها بحال الزلافه، يمكن يطيح فيها الزائد، الوغ غادي يطيح فيها الزائد. دونك هنا فين غادي يكون الضرب؟ سي بون. السؤال الثالث اللي هو هذا قال لك هي بي دو ا او هي لينيا بي دو اسبان او لونغلي. بي دو ا لينيا بي هي اش هذه كتساوي؟ هي بي دو باردون بي او هي بي 1 بلس بي دو او موان هنا كاين لينيو، الوغ غيكون لانترسيكسيون بي دو ا انتر المهم بي دو ا انتر او. اسمها هي ليسباس مبقاش ليا ونتبعو معايا راه تكون سمعتوني. عندنا بي دو ا شحال كتساوي؟ بي دو ا هي 40 على 80 بليس 20 على 80 ناقص بي ديال ا بي ديال ا انتيغ ا. بي ديال ا انتيغ ا هي هادي اللي كيدويو بجوج، هي ناقص 10 ناقص 10 على 80. سي بون. وحسبوا شوف شحال تخرج لكم هادشي اللي هي 40 60 60 50 على 80. شوفوا هذا الفاصله شحال تجي. السؤال الرابع قال لك لا بروبابيليتي كو سيت ايتيديون ما كيدويوش بالصبريونيه ولكن كيدويو بالونغلي. هي اش؟ هي بي دو قلنا ما كيدويوش بالصبريونيه، الوغ او بار انتر ا. شوف العلاقات اللي درنا قبيله هنا. قلنا ما يكونش البار، كنصفقوا اللي ما فيهاش البار. هي بي دو ا موان بي دو او كيبقى لكم تعويض هادشي راه عندنا. السؤال الخامس قال لك بروبابيليتي كو سيت ايتيديون بارلي دي دو لونغ، يعني يمكن لي يدوي بالصبريونيه وما يدويش بالونغلي، او لا يدوي بالونغلي وما يدويش بالصبريونيه. كتبوا هادشي هي بي دو او بار ما يدويش بالصبريونيه كي هاد ا يونيون بي يدوي بالصبريونيه وما يدويش بالونغلي كيساوي هنا لينيا. قلنا لينيا هو الزائد، هادشي هو بي ديال او هنا او بار كيساوي. صغروا شويه. عندنا قلنا المكان اللي ما فيهاش البار كنصفقوها هي الاولى ها بي دو ا وكنقصوا الشيء الاخر بي دو او تاع زائد بي اللي ما فيهاش البار هي الاولى
او كنقصو عاديه بي دو او كيبقى لكم التعويض ديالكم كاع لي دوني عندنا 6. قال كي لي بروبابيليتي كو سيسيزيون ما كيدوي لا بلونجلي لا بالجونيه هي بي دو او بار انتر بار. شنو قلنا هنا تيكون البار بار شنو كنديرو كنردو كلشي بار وهاد لانتر هي تقلب يولي هو اللي هي كتساوي 1 ناقص بي دو او تبقى لكم التعويض. هنا كتنتهي الحلقه ديال اليوم، ان شاء الله فيديو اخر والى اللقاء.